لهاد الالترناتور انطلاقا من معرفة شنو هو الروتور وشنو هو الستاتور. Alors l'inducteur ou bien le rotor, il a pour rôle de créer un champ magnétique tournant. L'inducteur comporte deux pôles. Il existe deux types de rotors. مثلا على اليمين كنلقاو روتور à pôle sciant. الجهة المقابلة كنلقاو روتور à pôle lisse. l'avantage ديال لي روتور à pôle sciant هو أنه نقدر نخلق بزاف ديال لي بول. بالنسبة للاندوي ou bien le stator, il est constitué par des enroulements. Chaque enroulement nommé phase. Donc, si l'on a un seul enroulement, on dit que l'alternateur est monophasé. Si on a trois enroulements, on dit que l'alternateur est triphasé. La tension اللي كنحصل عليها c'est une tension sinusoïdale. ونفس الأمر اللي قلناه قبيله. Donc alternateur triphasé, il est constitué par trois enroulements. مثلا هنا كنلقاو l'enroulement AA'. شوفوا مزيان كي داير. كنديرو un autre enroulement décalé par un degré de 120 degrés 120 درجة. دونك كنديرو l'enroulement الثاني هو BB' ديال الخضر. et le troisième enroulement CC' حتى هو كذلك 120 درجة. وبالتالي غادي يكونوا تخلقوا ليا 3 tensions décalées par un angle de 120 degrés. دونك داك هو لو ريزو تريفازي. عندي لا طونسيون الاولى تكون بالاحمر كتبعها لا طونسيون بالاخضر وبالازرق. Pour les caractéristiques, on a la fréquence des forces électromotrices induites. F en Hertz est égal à P, le nombre de paires des pôles, le de pôles, multiplié par la fréquence de rotation du champ tournant en tours par seconde, ou bien la fréquence de rotation du rotor. نلقاو كذلك la valeur efficace de la force électromotrice induite par un enroulement est égal à E instantané. كتشوفوا E au minuscule يعني instantané est égal à moins NS, le nombre de spires, multiplié par la variation du flux magnétique. Alors باش نلقاو la valeur efficace, on a E majuscule est égal à K fois P fois N fois NS phi max. دابا نقدروا نقولوا باللي تساوي K fois F. علاش؟ لأن عندنا F تيغال P fois N صغيرة. Donc تيغال K fois F fois NS fois phi max. Avec K, c'est le coefficient de K égal à K fois F fois NS fois phi max. Avec K, c'est le coefficient de K qui dépend des caractéristiques technologiques de l'alternateur. هذاك K يعني عنده علاقة بالالترناتور، واش عنده بول سيون ولا عنده بول ليس. كنلقاو كذلك ان هنا ماشي ان كبيره، سي ان كبيره اس صغيره. دونك كاين واحد الاس تما. سي لو نومبر de conducteurs actifs par enroulement, يعني le nombre de spires de chaque enroulement. Et phi max c'est le flux maximal utile en Weber. الوحده ديالو هي Weber. Maintenant, pour le couplage des alternateurs triphasés, on trouve le couplage en étoile, qui est marqué sur le schéma, et le couplage en triangle. Ok. Donc, je vous montre. Alors, هنا على اليمين les bornes ديال l'alternateur ou bien ديال la machine synchrone يكونوا بهذه الطريقة مرتبين 1 2 3 فيهم ديك الرسوم. ديك الرسم كيعبر على لا بوبين. دونك شنو كدير؟
باش دير كوبلاج اون ايطوال كتشد داك الطرف الثاني ديال شاك بوبين وكتجمع دوك الاطراف كاملين في النقطه كتسميها النوتر. لا طونسيون اونتر لي بورن ديالو ما بين واحد وجوج، الا كانت عندنا لا طونسيون ا فيد او تيغال 230 دونك لا طونسيون اونتر لي بورن كتساوي او راسين دو 3 تيغال 400 فولت. مي اذا كانت عندك لا طونسيون ا فيد يعني سي كوا طونسيون ا فيد هي طونسيون يعني ديال اون فاز ودرتي الكوبلاج اون تريانغل كتلقى بلي هذيك لا طونسيون اونتر يعني لي بورن ما بين مثلا واحد و جوج هي نفسها لا طونسيون او دونك تيغالا او تيغال 230 فولت. دونك كنلقاو بالنسبه ليكسيتاسيون دي زالتيرناتور كنلقاو دي زالتيرناتور ا ايمون بيرمانون كنستعملوهم في لي زابليكاسيون بور لي بيتيت بويسونس. كنلقاو لي زالتيرناتور ا الكترو ايمون كنخدموهم في لي زابليكاسيون اللي كيحتاجوا يعني غروند بويسونس. لاندكتور هنايا في لي زالتيرناتور ا ايمون بيرمانون ا الكترو ايمون كناليمونتيوه باغ ان كورون كونتينيو. دونك كنشدو ان الكترو ايمون كناليمونتيوه باغ ان كورون كونتينيو كيخلق ليا واحد الاقطاب فيكس نور سود نور سود نور سود اكسيتيرا. الوغ هنايا بالنسبه كيفاش ندير اليمونتي داك الاندكتور ديالي كاين بروميير تيب كاين افيك سورس اكستيريور كنستعمل سيستيم دو باغ اي بالي غنشوفوه في السلايد الثاني. وكاين النوع الثاني هو الاكسيتاسيون او يسمى باللوتو اكسيتاسيون غادي نشوفوها كذلك. هنايا بالنسبه للالتيرناتور avec inducteur ou bien avec source extérieure ou la excitation extérieure avec système bag et balai كما كتشوفوا في الصوره معايا. كاين داك لو روتور حيدناه كاين ما يسمى بلي بالي كاين تحت في الصوره في اليمين لي بالي هما كيقولوا لهم الشربونات كيسميوهم بالعاميه كيسميوهم الشربونات كيكونوا في الاجهزه ديال التقطيع ولا التلحيم داكشي. بالنسبه لي باغ الوغ هما كيوفروا ليا الكليساج ديال دوك لي بالي اي لا كوندكسيون اون ميم طون. بالنسبه لي زالتيرناتور اوتو اكسيتي على العكس ما كنديروش اكسيتاسيون اكستيريور يعني ما كنجيبوش الكورون كونتيني من الاكستيريور بل يتم انتاجه يعني الداخل ديال الاندكتور. كيفاش كنديروا داكشي شوفوا مزيان في الصوره كاين ما يسمى باكسايتر ارماتور شوفوا اللي كاينه في الشمال. الوغ هذاك بحال واحد البتي جينيراتور صغير اون فوا كندورو داك لو روتور كنعطيو له الانرجي ميكانيك يدور. هذاك البتي التيرناتور او الاكسايتر هو اللي كيخلق ليا ان كورون التيرناتيف. من بعد داك الكورون التيرناتيف كاين ما يسمى بالريكتيفير اسامبلي بحال واحد الرودريسور سيت ان رودريسور تما كيرودريسي ليا داك الكورون التيرناتيف كيرجعوا ليا كورون كونتينيو. من بعد ذلك كنرجع كنانجيكتيه فاش في السيركوي الكتريك ديال الاندكتور يعني كنرجع اليمونتي به الاندكتور. شوفوا مزيان في الصوره اللي كاينه في اليمين لتحت كاين هذاك باللي بالاحمر هو الاكسايتر وداك السهم بالازرق هو الرودريسور.